السلام عليكم مي شير كليونت، راكم شي بوتيك اجال. بوتيك اجال اللي عوضتكم توجور دو نوفو ان شاء الله. نبدو بسرعه اليوم بلا ما نطول عليكم. راكم عارفين سي بون بلي راني في اوغور، راني في الطريق الكوميساريا قهوه الاطلال. وجهوا هاودين بشويه تلقوني انايا. نبدو بلي غوب. لي غوب كيما هذه اللي راني جايبتها 2400 دينار. لي كولور اللي فيها هاد لا كولور ديال 400 الف. هذه فيها هاد لا كولور، فيها هذه كيما راني لابستها، فيها هاد لا كولور. غير كيما قلت لكم ما تعيطوليش دروك حتى الغدوه ان شاء الله. وبور لا ليفريزون غير سمحوا لي، السلعه ماهيش تقعد لي باش ندير لكم لا ليفريزون. فريمون ديزولي، راهم قد اللي يدو هنايا سي بون تكمل لي باش ندير لكم لا ليفريزون. غير سمحوا لي ما راهش يقدني السلعه. هاد البون هادو وريناهم سي بون. وخد اخرين ثاني خفاف داروا 3000 فيكس، يديروا 300000. ها هما في هاد لا كولور في الغوز، تيسيو بارد شباب. في هاد لا كولور اون بيج، في الفير يجوا شابين خفاف 3 كار داروا 3000 فيكس. في الموف كلير، في هاد لو بلو شباب، بلو تيركواز. موف فونسي على هذاك افيك دي ميت ولا دي باسكيت يجوا شابين وجايين 3 كار. هاد لو نوار، لي فلور تاع هادي وهادي ماشي كيف الرشمه اللي فيهم. شوفوا هادي وشوفوا هادي كي تجي، سي با لو ميم ديسان. كاين هادي بلو نوي تاني شابه، هادي ديت وحده انايا بعدا في البلو نوي مع دي ميت جات شابه 3 كار توجور. وهاد لا كولور في الاورانجي جايه. اون ديرنيير كولور دوك نوريها لكم. هكذا. وهاد لا ديرنيير كولور هادو داروا 3000 فيكس. هادو دروك كيما هادي اللي راني لابستها، مي هاديك افيك بروتيل بور لا بلاج. هذا سي لو ميم تيسو و سي لو ميم ديسان كيما راني لابساتها، بصح هادي جايه بروتيل. هادي تاني دارت كاتني شابه بزاف. في هاد لا كولور، فيها هاد لا كولور في الفير تيسو بارد شباب دو جون بور لا بلاج. هادو شابين بزاف، هادو غير كيفهم كيما راني لابستهم. هادو اون بروتيل. هادي لا كولور كيما هادي راني لابستها مي في البروتيل شابه بزاف. هادي تاني كاع لي كولور شابين. كل وحده تقول لخوتها لزي ملهيه. شابين كاع لي كولور اللي فيهم كاع حلوين، كاع سي دي كولور ديتي. هاد لو فير وخفاف البرود فيهم. هاد لا كولور في البلون في الاورانج. وهادي تاني جوبونس هادي لا ديرنيير. وهادي كاين هاد لا كولور. دروك ابغيت ناخذ اخرين اللي خاطر درتهم لكم مع دي بلازير، ولا تقدروا ديروهم بور لا بلاج ولا تاع بلازير. راهم دو روتور سقسيتوني عليهم بزاف. انا ديرنيير فوا لبستها لكم في الجون افيك دي بلازير. هادو داروا تاني 400 الف. هاد لا كولور في الفير توجور بروتيل في الموف لي طوندونس. في البلو انكر، في البريك باغ اكزومبل. البريك يجي معاها هاد البلازير يجي شباب. هذا مع هذا تحتها يجي شباب. ولا عجبني تاني فيه دوك نوري لكم. بون كاين هادي تاني البلو. ردي عليها قولي لها بلي راهي في اللايف. هادي نوال باينه. كاين الغوز دوك نوريه لكم طاحلين. يا لالا وقيلا
كاين الغوز يجي تاني مع هذا شباب. ها هو البلازير ابيبري. كاين دوطخ موديل تاني. هادو نوريكم كاع لي كولور اللي فيهم. هذا عاود دخلني في النوار، عاود في الموف. هاد لو فيغ ما كاش كاين. دخلوا دوطخ كولور اللي ما كانوش عندي. في الغوز نبدل على هذاك الغوز اللي كان كاين في الفوشيا. هادو اللي داروا 4000. هذا صح كان عندي الكلير. هذا ما كاش كاين لو فيغ. هذا غازون. هاد الموديل راكم شايفينه اللي كما كنت لابسه حتى خطره في الاورانج. وكاين دي كولور ثاني واحد اخرين ما كانوش كاينين. دوك نوريه لكم صوف ان كولور جات فيهم غاليه على الاخرين. داروا لنا في اي بي. هاد لا كولور هادي اللي في الجون كاناري ماشي كيما الاخرين. دارت 4800 اللي في الجون كاناري ماشي كيما الاخرين. سينو الاخرين كاع 4000. في هذا الجون شويه كلير. لو بلو كاينه حبه برك اللي تلحق عليها هذيك هي. هذا جون كاناري برك لي بلو شير. سي ان تري جولي جون. بور لا غراند تاي دروك دخلنا في لا غراند تاي. كملنا كاع لي غوب سي بون. دروك دخلنا في لا غراند تاي. راه كاين هادي تلبس حتى 48 جايه افلور. ايوا هادي شوفوا التيشو تاعها حاجه شابه. شحال قلت لك هادي لو بري؟ 4500. 4000 ولا 4500. وهادي في البلون تلبس كبير شابه حلوه. سي فرونسي توجور. هادي ثاني تلبس حتى 48 بالك بلوس. مازال ما شفتش اللي لابسه. المهم هادو سبيسيالمون لا غراند تاي. هاد لا كولور وهذا البيج وهذا تقريبا يتشابهوا. هذا المهم دار 4500 تاع لا غراند تاي. نوريكم ان اوتر موديل في لا غراند تاي. موديل واحد اخر كنت جبت كيفاه مي هذا فيه هنايا هاد الشنشونات هادو. يلبس لا فريمون غراند تاي. اللي بغات ديرها كي البدعيه في الدار بوغ ريسيفوار. اللي بغات تخرج بها بوغ لا بلاج. هادو داروا 3800. هذه في القصيره. خطيفات جبتها بليتو في القصيره. في الميدي هذه في الطويله. وتشوفي في اليدين فيها هاد لي بونبون. في هاد لا كولور فيها الغوز البيج ولا غوز ناكري. هذا نيود. فيها هاد لا كولور في الفير. هادو لا غراند تاي تلبس 50 وفايتها. هادي هنا فيهم لي بونبون داروا 3800 380 في النوار. في البلو بيسين وفي البيج. نورمالمون وريت لكم في الغوز. هذه البلون كاسي وفي هاد البلو فونسي وفي الغوز. هادو هما المهم كاع لي كولور. صافا نسيت الحال هنا. زيديني لي ليكات. لا هادوك لي غوب. كملوا مع لي غوب. نبدا نفوتوا لي ليكات بور لا غراند تاي. لي غوب نعاودو نولوا شويه صغار. هذيك راهي كاينه واقيلا صح. فاش حاجه بحديها. هادو داروا تاني 3000 فيكس. يجوا شويه ميدي بور لي جون في افيك دي ميتش ولا دي باسكيت. تاني يجوا شابين. في هاد لا كولور فيها هاد الفير. يجوا ميدي ماشي طوال فريمون. فيها هاد البلو داروا 300000 نيشان. فيها هاد شوفوا لو موتيف اللي فيها. وتجي ميدي. فيها هاد جاي روج اورانج. فيها لو نوار. فيها هاد لو روز شباب. فيها هاد لو بلو نوي. فيها هاد لو بلو انكر. هاد الفير. هاد لو بلو. هادو غير هما اللي نعاود فيهم. لا البلو هذا فيها شحال من البلو شحال من لي كولور. مهم ابري راكم شفتوهم. بوغ لي ليكات لا غراند تاي داروا 3300. جبتيهم لي هادو باسكو شايفين هادو ولا دوك نجبدهم. هادو جوج ديالي هادوك موراك. هادو داروا 330 بور لا غراند تاي. لي كولور اللي فيهم شوفوا الديسان اللي فيها البلون. بلون شباب جايين طوال وعراض. اش يبان لكم. فيها هاد لا كولور شابه. فيها الفير فيها مخلطه.
وفيها هاد لو فيغ تاني شباب بزاف، لو فيغ غازون ولا لو فيغ هاد الفيغ، هذا اللي راه هنا. دوطخ ليكات تاني لا غروند طاي، هادي اللي طاحت لي منهم. هادي شوفوا تاني لا غروند طاي وطويله شابه بزاف، 330 توجور. فيها هاد لو غوز، هادي كولور شابين. هادي التيشي لو كان جا اون روب قلت لهم يجي شباب بزاف، سورتو هاد لا كولور، مي دوماج ما جاش اون روب، جا اون ليكات. اللي بغي طويل والعريض او ميم طون، وطويله. وهاد لا كولور في البلو. سي بون نورمالمون وريتهم لكم كاع هاد لي كولور. عطيني باش نجبد لهم هذا. سي بون هادو هما. كاين هنا هادوك جايبتهم، مي جبت دوطخ موتيف دوك نوريهم لكم تاع 420 شابين بزاف. كاين اللي ديرهم غور تيشي حلو حلو بزاف. راهم شاريين هادو من عندي يعرفوا هاد التيشي، تيشي بارد، هو يطلق اصلا لاكليم فيه بارد بزاف. وكاين اللي يديرها اون غوب وكاين اللي يديرها كوم اون ليكات. شوفوا الديسان اللي فيه هذا، وتيشي شباب بزاف حلو بزاف بارد. هادي فيها هاد لا كولور، راهم عندي بلان كولور، هادو الزياده اللي زدتهم لي موتيف. هادي فيهم الاكس ال يلبس بيان تاعهم، لبست حتى 48 فلبستهم حلوه. كاين اللي يديرهم دي غوب وكاين اللي يديرهم دي ليكات. وهاد الموتيف فوالا صاي درتهم كاع فريال. ايه هادي كان يجيب لي عندي طيحه ثلاثه من هادو. واحد الموديل دوك نوريه لكم، راه بيدخلني فيه غير 3 كولور، جاو فيه غير 3 كولور دوك نوريهم لكم. هادي كي دايره هادي، ايه هادي لا غوب، هادي غوب. هادي شوفوا هنا كي تجي في الموف، هادي طاحت من الاخرين ما شفتهاش. ما شفت هاد الديزاين تاع اليدين، شوفوا كي يجي في اليدين يجوا شابين. الموف شابه. هادي تاع لا غون طاي طاحت لي ملي وريتهم لكم تاع 4500. وهادو اللي بغا يجي يدي منهم مادام راه كاين شويه مازال دوك كولور يزيدوا يدخلوني. بوغ لانستون راه دخلني هادو 3 كولور، هادو اللي كما كانوا يقولوا لي تاع القضبه اللي هنايا، هادو اللي داروا 3000 دينار. راهم عاود دو روتور، مي كو هاد لي 3 كولور مازال لي كولور الاخرين ما وصلوني. اللي بغا يجي يديهم قبل ما يكملوا. صحاب لا اور ولايه غير سمحولي، معليش تجيني الكونتيتي بزاف باش نبيع ونزيد نبعث لكم. فريمون ديزولي. سي بون كملنا. هادو هما بور اوجوردي ان شاء الله. هادي سي 2 جور 3 جور ولا نزيد ندخل لكم جديد ان شاء الله. وتصبحوا بخير و على بروشين فيديو ان شاء الله. اون فوار.